نعم. ولكن في النهاية نلتقي انا وياك، نلتقيو في هذه النقطة هذه. لي بابا الله يرحمه، انه ما تامنيش le roi est mort. يعطينا الصحة. اليوم راهم يسمعوك غدوه. بالضبط. وما شاء الله دوك كاين اجيال ناضت، ناضوا اصوات رائعه. ناضوا، وشوف، on savait pas que يجي نهار وين ما كانش les éditeurs. درك راهم كامل في les réseaux sociaux، ils se sont fait un nom، ما شاء الله، je les encourage. donc الواحد tout a une fin، voilà. يعني من غير الكورونا الواحد يخمم باش يشجع الاجيال والاصوات.